السلام عليكم الاخوان، بخير هاني اش تعاودوا. اليوم تنتوجهوا بالسوق الاسبوعي باكدز زاكورة. اليوم في التاريخ 9 يناير 2025، وكنتمنى انه نقل لكم بعض اللقطات من هذا السوق هذا. وراه الخروف هو اللي دخل اليوم، النعجه راه قليله، وفرجه ممتعة للجميع، وتحية لكم الاخوان، اللهم يسر الجميع. واحد السلام عليكم، بخير هاني اش تعاودوا. واحد الخروفات تبارك الله، النعجه هذه عندها جوج خروفات، خروفات راه عاليين تبارك الله، خروفات عاليين. هذه عطاوها في السوق 120,000 ريال. وضرة على بناتها، عندها جوج خروفات. الكادر تبارك الله راه عالي، راه عالية تبارك الله، راه ماشي زعما، اللهم بارك. اللهم بارك وزيد في ذلك. نعم سيما بناتها راه هما هادو، نسخر عرفت بالسن، ما شحال دايرة في السن؟ رباعية طالعه في السداسيه دابا. هي هذه طالعه في الجموع، المهم جموع صغير دابا. ياك جموع صغير، عطاو 120,000 ريال، اللهم بارك. واحد الحوليه تبارك الله، عندها جوج خروفات. اليوم في السوق راه باقي ما عطاوها حتى حاجة. نطلع الجموع، جموع صغير. ياه جموع صغير، يلاه مطلع الجموع، يلاه ريح السداسيه، يلاه مطلع الجموع. الدرع هو تبارك الله، كما كتشوفوا الدرع، وراه عندها جوج خروفات تبارك الله، اللهم بارك. على سبب الإرسال جميع المدن كما كنقولوا. لا قول النمرة، قول النمرة 06 06 11 41 41 47 97 97. نعم مليح. ما شنو دايرة في السن؟ طب السن شتي يلاه قلت له الجميع. الثمن شحال؟ الثمن 60000. 60000، 6000 درهم. ضارة ياك؟ سخر. لا باينة تبارك الله عالية. لا ما تصور غنبيع ولد خالتك. السلام عليكم الاخوان، كاين هاد جوج نعاج هادو اللهم بارك. هادي راه جامعه البيضاء راه جامعه، والاخرى راه ثنيه على ميلاد، راه كلهم على ميلاد اللهم بارك، قرابات تبارك الله، دمانيات اصيليات. راه يلاه كينزلوا الدروع تبارك الله، نعجات ملكيات. واحد خروف دابا اليوم تبارك الله راه دخلات الخروفه اللي دخلوا بزاف، ضربوا ولاو الناس دابا مابقاوش كيدخلوا النعجه، كيدخلوها قليله. دابا الخرفان اللي تيدخلوا للسوق كما كتشوفوا. ماشي ديك ريسك. وشي ديك داير تصور. 56000 ريال في السوق كما كتشوفوا. سير السوق. هذا عطاو 68000 ريال هو الاخر 68000 ريال. السلام عليكم الاخوان، بخير يعني عشان تعاودوا. واش مشيت كانت خروف تانت كاع 22 تا الخروف عطاوها 22000 اللهم بارك. اما هو و ولا 28 و500 الا يكون 28000 ريال الخروفات هادو اللهم بارك. اما تيغسل داتين انت ناخذ 37 المهم اللي بغى الجزيرة حتى هو كاين عندنا في السوق. ها؟ السلام عليكم. واحد الذكر تبارك الله، ما عرفت هذا شحال عطاوه؟ 49. هذا عطاوه 49000 ريال اليوم في السوق ديال اكداز. واحد ثلاثة جديان ديال الخلا، هادو تنقول لهم جديان ديال الخلا. اما كراتي دا حسن مشات نكا هذا عطاوهم 71000 جملة. وهذا 46. اما تخرف حتى باش ما تلقاك تخست تجمع التاروك. ها هي المهم راه كتولد ضارة اللهم بارك. اما غزلان دين هو تخلص، اما غزلان دين هذا عطاه 27000 ريال. يرتاح. الله يبارك. عندك مش كتمن انت 40000 2000 درهم. تعالى السلام عليكم الاخوان، بخير هاني تعاودوا كلشي بخير. هادي شحال عطاوها؟ هذيك عطاونا فيها 26. هادي 26000 ريال. هادي 34 ضارة كلهم سنان الحليب ياك؟ لا كلشي سنان. هادي رباعية هي هادي وهاديك سنان الحليب، هاد الجوج هاديك رباعية. كاين هاد الجدي هذا عطاونا فيه 42 سنان الحليب رومي، هذا 42000 ريال رومي كما كتشوفوا ديال الدمان. الحليب راه عطاونا فيه 60. اخر شحال؟ 60000 60. راه بعناه المولى ما تشرو له خلاص. المهم اللي خاصة شي حاجة يتصل بالسيد، السيد راه ديما موجود في السوق، راه تيشري ويبيع في الغنم. اللهم بارك. ناخذ النمرة على المباشر وديك الساعة اتصلوا بي اللي خاصها شي حاجة. 06 ديال الواتساب ولا 18 06 18 12 46 46 79 79. يعني المرة ديالو اللي خاصها شي حاجة يتصل بيه الله يسخر.